زعيق زعيق ضرب وخناق وناس كتير كتير بغباء ومفيش حد وحيد بيحوش اشكال ترعب ناس واقفين ميتين من الخوف واحد ماسك 5 6 رايح ضرب بيهم في الحته اشهدوا يا ناس انا لاحظ معايا جدا وجه واحد عشان يحوش قال اجروا ده في الكلابوش ده اللي جيلنا فبدا حياته واللي وقف خد خرطوش اتجمعنا ما جلناش نجرتنا احجز انعاش جايين نعلم علقه وبس حطينا على كل محل ناس خرطوشه معروسه وخرطوشه معروضه والفرد كمان والدول تجهزنا ودخلنا في وسط الشارع في خناقه وقفلناها والخلق في الشبابيك واقفين سويت حريم والناس خايفين والدم غرق المدين ومحدش عارف مين مع مين اللي يشتم واللي يسب او كبريت سيبته يهب واللي كان بيحوش مش عارف كله بقى مع بعضه يدب كله بقى طعم الخوف اول ما ضربنا المولوتوف في يوم الجمعه انا مأجز قعدت يوم وبجهز سمعت عيال بتتشقى بيقولوا تحت بخناقه وخلقي واقفه بتتفرج وخلقي واقفه بتحدث كتيبه تضرب في كتيبه ولعبه بتجر العيبه والصوت العالي بيسمع كل دقيقه في مصيبه والصوت العالي بيسمع كل دقيقه في مصيبه واحد طالع دمه سايح واحد تاني صوته رايح وحارب تضرب رجاله وهوب على بنت فضايح شايف سنك على مطاوي تكتب كراسيك في قاوي ومحدش عاوز يتفاهم ولا حد ناوي شايف ناس هتموت من الخوف شايف ناس ما بتخافش شباب واقفين ماسكين مولوتوف وتقول الفاظ ما تتقالش والضرب من كل اتجاه ومحدش فارق معاه كلامه مش فاهمين معناه والحق في وسطيهم ده خناقه دايره ليل ونهار والشله دخلت ضربت نار وناس كتير تقولش تطار بجد تحس انه طار والاحوال بقت خطيره ومحدش بيراعي الجيره والدم عندهم ببلاش بجد عقلي بقى في حيره انا مش مصدق اللي حصل واللي حالنا إليه وصل صحيح صدق اللي قال ساعة القدر تعمل بصر هوبا سمعنا صوت سرينا الحكمة بتحوم حوالينا هوبا سمعنا صوت سرينا الحكمة بتحوم حوالينا والناس ساعتها بقت تجري مكان يا اخوانا من بدري والحكومة نازلة وبتدق والناس كتير عمالة بتزق وكل واحد شاف نفسه قلم ساعتها في لحظة بق اللي يضرب واللي يحوش كله بكلبش في الكلابوش هما فين بس الوحوش صوتهم راح وما سمعتوه اهدوا شوية بقى اتجنوا على خرانكوا اللي بتزنوا الشر مفيش اسهل منه اهدوا شوية بقى اتجنوا اهدوا